السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي، اليوم بغيت نقدم لكم هذه الوصفة للبرد بصفة عامة في الجسم. البرد كيف ما كان نوعه، الكحبة، الجميع أعراض البرد. هذه الوصفة هذه كتكون من جوج الأشياء فقط. أنتم كتشوفوا دائما الأشياء المفيدة كنجيبها لكم بإذن الله. نتمنى لكم الشفاء لكم ولجميع المسلمين يا رب، لنا جميعا عفوا. الوصفه هانتوما كتشوفوها كتكون من الحليب وزريعه الكتان. الحليب وزريعه الكتان، زريعه الكتان مطحونه. ننصحكم الا خديتو زريعه الكتان نقيوها ومسحوها الى اخره، ما تغسلوهاش حيت هي فيها الكولاجين. تمسح وتنقى فقط، وتطحن فقط ديال 3 ايام. ما تفوتوش القدر اللي غتستعملوه في 3 ايام، حيت فيها واحد زيوت طياره من بعد 3 ايام ما تتبقاش فيها الفائده. طحناها ديريها في قريعه، بقيت تستعمليها لمده 3 ايام باذن الله. باذن الله في هاد 3 ايام غيزول الضرر باذن الله للجسم. طلبوا الله سبحانه وتعالى. ولا بغيتي اختي تبقاي تستعمليها لمده شهر او ما اكثر، ما كاين حتى مشكل، راه ما عندها حتى شي ضرر. العكس، هي كتنقي الجسم وكتخفض الكوليسترول وكتنقص الوزن اللي عند البنات اللي باغيين ينقصوا الوزن، اللي طلبوني على وصفات ان شاء الله نقدمهم لهم فيما بعد. وهذه من وصفاتي اللي كتنقص الوزن. هذه زريعه الكتان كتنقص الوزن. نستعملوها غير مع الماء فقط، راها ممتازه. وسميتو ويبداو ياكلوا البنات اللي طلبوني على تخسيس، على نقاص الوزن عفوا، الخبز الكامل بالنخاله والزيت العود. راه شي حاجه غنيه عن التعريف. الخبز الكامل بالنخاله والزيت العود، ويتخلاو على الاجبان كاع التغذيه اللي فيها الدهنيات والكالوريات بزاف. ونتمنى لهم لا فورم ان شاء الله اللي طالبين، يا ربي يوصلوا ليها. وكنقول لكم ما تنسونيش بجام الى عجبتكم الوصفه، جربوها الى عجبتكم. ما تنسونيش بجام والمشاركه وبارطاجيو للاهل ديالكم. ونتمنى هاد القناه هذه تكبر باذن الله، لان الفضل ديال الله سبحانه وتعالى وديالكم نتوما اللي كتشجعوني اكثر. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.